بيجيك ذاك المنظر، عالم فوق بعضها، عالم طالعة متأسعف في السيارة، ميتة بقلب السيارة، السيارة شغالة ميتة بقلب السيارة. طلعنا لفوق، شفنا صواريخ عم تضوي بالسماء، فتركناها صواريخ عادية، طلعت صواريخ كيماوي. أجابني من الفيا أنا. أمي ستي أمي في كيماوي والريحة تشتغل. ما ذنب هذا الطفل أن يقصف في هذه المواد؟ ما ذنب هذا الطفل؟ رأينا الآن منذ قليل أكثر من 4 أطفال كلهم شهداء، كلهم قتلوا بهذه الطريقة البشعة من قبل النظام السوري. في ثمانينيات القرن الماضي أيام الحرب الباردة بين حلف وارسو وحلف الناتو، كان الزعيم الروسي ليونيد بريجنيف يعتبر أن هزيمة سوريا في أي حرب هي هزيمة للروس وللسلاح الروسي الذي يستخدمه الجيش السوري. وفي هذا السياق كان تصريحه الشهير: لن أسمح لأحد بأن يهزم حافظ الأسد، الذي حصل على وعد الجنرال يوري أندروبوف وهو رئيس جهاز أمن الدولة السوفيتية KGB بموافقة القيادة السوفيتية على تزويد سوريا بتقنية تصنيع وتطوير السلاح الكيميائي. وبعد عامين يتولى أندروبوف قيادة الدولة السوفيتية، ما يعجل في تسريع وتيرة العمل بالبرنامج الحديث. بدأ التنسيق بين المخابرات الجوية التي كلفها الأسد بالإشراف على البرنامج الكيماوي وبين المخابرات الروسية KGB لوضع مخطط لنقل التقانة الكيماوية إلى سوريا بإشراف اللواء إبراهيم حويجة رئيس المخابرات الجوية السورية. وكان يعاونه في هذا البرنامج السري ضابطان من المخابرات الجوية هما العقيد علي مملوك الذي كان يشغل منصب رئيس فرع التحقيق والعميد عزيز سكيف. حظي البرنامج الكيماوي منذ البداية بسرية عالية، وكان العاملون فيه لا يعلمون عنه إلا ما يتعلق بالجزء الصغير الذي يتولونه، فيما تمنع عنهم بقية المعلومات. وعندما بدأ توريد المواد الأولية اعتبارا من العام 1983 من روسيا عبر البحر إلى مرفأ طرطوس، كانت عملية النقل إلى وحدات التخزين 417 و 418 تتم بشكل معقد جدا باستخدام شاحنات خاصة يتم تبديل سائقيها 2 أو 3 خلال المسير من طرطوس إلى دمشق أو حمص، فيما كانت عمليات نقل وتوطين المواد والمعدات والمخابر تتم بإشراف مباشر من خبراء روس وبسرية تامة. فيما بعد تابع النظام تأمين المواد الأولية اللازمة لهذه الصناعة ونقل الخبرات اللازمة من دول عدة خصوصا ألمانيا، وكان لبعض الشركات الألمانية دور في إمداد النظام بالمعدات والمواد اللازمة لهذه الصناعة. وكانت وثائق سربتها مجلة دير شبيغل مطلع عام 2015 كشفت عن تورط عشرات الشركات الألمانية في إمداد نظام الأسد بمواد تستخدم في صناعة السلاح الكيماوي على مدى 30 سنة الماضية. استيراد المواد الأولية لصالح البرنامج الكيماوي العسكري السوري كان يتم عن طريق بعض الشركات السورية العاملة في الحقل الكيماوي المدني كشركات الأدوية ذات الاستخدام الزراعي والطبي والصيدلاني. يتألف البرنامج الكيماوي السوري كأي برنامج أسلحة كيماوية في العالم من عدة مكونات أساسية. يتبع البرنامج الكيماوي السوري لإدارة المعهد 6000 الذي يرأسه حاليا الدكتور زهير فضلون، ويختص الفرع 450 بالإشراف على هذا السلاح، ويرأس الفرع حاليا العميد غسان عباس الذي يرتبط بشكل مباشر باللواء بسام مرهج حسن ضابط الارتباط بين القصر الجمهوري ومركز البحوث العلمية، ثم يأتي دور المخابرات الجوية بالإشراف العام والأمن والحراسة.
تشمل القاعدة المادية للإنتاج الأدوات والمخابر والأفران والأجهزة اللازمة للصناعة والاختبار والقياس وحظائر التجريب وغيرها، إضافة إلى مستودعات الحفظ وأدوات التخزين من زجاجيات وخزفيات ومعدات وأدوات حقل ميدانية. الخبرات العلمية هي الخبرات المؤهلة للتعامل مع هذا السلاح من حيث الإنتاج والتركيب والاستخدام، وقد تم تأهيل الكوادر الفنية في الاتحاد السوفيتي. الذخائر هي حاملة السلاح الكيماوي، ويتوفر منها عشرات الأطنان، معظمها غير معبأة، بعضها مستورد وبعضها صناعة محلية. ومن أهمها الصواريخ بعيدة المدى الاستراتيجية سكود، قنابل الطيران والحوامات، قذائف المدفعية والهونات، قذائف المدفعية الصاروخية التكتيكية، طائرات بدون طيار، ووسائط الإطلاق النارية كعربات إطلاق صواريخ سكود وعربات الصواريخ التكتيكية. المواد والسلائف الكيماوية الأصلية، وهي مصنعة ونصف مصنعة، بعضها تصنيع محلي وبعضها الآخر مستورد. وللتوضيح، فلا يوجد في عالم الصناعة الكيماوية مواد سامة جاهزة وحاضرة ومخزنة كمادة واحدة لفترات زمنية مديدة، ولكن يتم تخزين وحفظ المواد الأولية أو الجذور النهائية اللازمة للوصول إلى المادة السامة النهائية. وقد كان بحوزة سوريا ما يزيد عن 1600 طن من هذه المواد الأولية أو نصف المصنعة، ومن أهمها غازات الأعصاب، السارين، التابون، السومان، مولدات البثور كالبريت أو ما يعرف باسم غاز الخردل، الحارقة كالفوسفور، والخانقة كالفوسجين، ومسممات الدم كالسيانيد، والمسيلة للدموع كالكلور والأسيتون، والسلاح البيولوجي الذي امتلكت سوريا أساسيات تصنيعه ولكن لم تبدأ بالإنتاج الحربي الكمي بعد. تم اعتماد مركز الدراسات والبحوث العلمية في سوريا باسمه الحالي في العام 1971، وهو مختص بالبحوث الكيميائية والطبية والصيدلانية. تم تبديل اسمه في العام 2013 ليصبح المعهد 6000، وذلك عقب الهجوم الكيماوي على الغوطة الشرقية. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. كان يديره لمدة أكثر من 10 أعوام الدكتور أيمن الهبل، والذي أعدم في العام 2010، ثم عين الدكتور زهير فضلون مديرا للمعهد. المعهد 6000 له عدة أقسام، منها ما يختص بالبحث والتطوير المتعلق بالشق الكيميائي الطبي الصيدلاني المدني، ومنها ما يختص بالشق الكيماوي الحربي، وهو ما يتولاه الفرع 450 الذي يرتبط بشكل مباشر بالمخابرات الجوية المكلفة بحراسة وتأمين مواقع الإنتاج والتخزين، كما يرتبط بشكل وثيق بالضابط المعين من القصر الجمهوري للإشراف على المركز، حيث كان العميد محمد سليمان، ثم تبعه العميد بسام مرهش حسن الذي رقي إلى رتبة لواء في العام الماضي عام 2016 بعد اغتيال الأول في أحد شاليهات طرطوس. يرأس الفرع 450 حاليا العميد غسان عباس، ومكتبه الحالي في مركز البحوث العلمية في حي برزة. لم يسلم العاملون في البرنامج الكيماوي مما عملوا فيه بحكم سريته وتعقيدته وفساد الدولة التي بدأت برنامجا لأسلحة محرمة دوليا،
فكان حال العلماء والخبراء كحال الجميع دون أي حصانة أو شفاعة. الدراسة التي بين أيدينا تشير لتعرض عدد من خبراء مركز البحوث العلمية لمصائر مشابهة، ومن ذلك اغتيال العميد محمد سليمان في شاليهات الرمال الذهبية في طرطوس عام 2008. وقد تعددت الروايات حول حقيقة الجهة التي تقف وراء عملية الاغتيال، إلا أن المؤكد أن مقتله له علاقة ببرنامج سري لأسلحة محرمة دوليا. إعدام عالم الكيمياء السوري أيمن الهبل مدير المعهد 3000 عام 2010 بتهمة الخيانة العظمى. اختطاف عالم الكيمياء الدكتور بشار الحموي، ثم اغتيال الدكتور محمود إبراهيم مدير التخطيط في مركز البحوث والعارف بكل كبيرة وصغيرة في البرنامج. الدراسة التي بين أيدينا تؤدي إلى معطيات قد تكشف أن صالح النجم هو الاسم المستعار الذي أطلقته إسرائيل على الدكتور أيمن الهبل مدير المعهد 3000 للصناعة الكيميائية، حيث تم تجنيد الدكتور الهبل من قبل الموساد الإسرائيلي خلال إحدى رحلاته العلاجية إلى فرنسا. وبدأت إسرائيل بالحصول على المعلومات الدقيقة عن البرنامج الكيماوي السوري وغيره من نشاطات مركز الدراسات في البحوث العلمية لسنوات عديدة، حتى ألقت المخابرات المصرية القبض على الجاسوس المصري طارق عبد الرزاق حسين، والذي جاء في اعترافاته ارتباطه بالعميل السوري صالح النجم. وكان يتم الاتصال بين العميل المصري وبين صالح النجم من خلال موبايل خاص زودهم به الموساد لا يمكن استعماله إلا لرقم واحد، كما كانا يلتقيان وبشكل دوري في أماكن متفرقة من أرجاء العاصمة دمشق، حيث يتم تزويد المعلومات الجديدة لطارق الذي يقوم بإرسالها عن طريق جهاز مشفر إلى المشغل في الموساد. والغريب أن النظام تكتم على الموضوع لدرجة كبيرة جدا، وبعد القبض على الهبل وإجراء التحقيق معه تم إعدامه شنقا عام 2010 بتهمة التجسس لإسرائيل. إن قضية الدكتور الهبل تؤكد أن إسرائيل كانت على اطلاع على تفاصيل البرنامج الكيماوي السوري، ولعل معرفة النظام بذلك دفعه للتصريح عن كافة مواقع الإنتاج والتخزين، وهو ما أدهش خبراء الأمم المتحدة وخبراء العالم آنذاك. لكن الذي يبقى خفيا على الجميع هو التطور الذي حصل في صناعة هذا السلاح ما بعد العام 2010 وحتى العام 2013 تاريخ تسليم الكيماوي السوري.